شكرا لكم. الحكومة الجزائر وباتنا ومالي وباتنا. يعطيك الصحة. وليت باتنا رانا راه فرحانين بكم كي جينا لهنا. الله يحفظك. احنا ما نخنشد، انا من ولاية خنشد. دعينا بالخير. ان شاء الله. دعي الجزائر. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بالنجاح ان شاء الله. قاموا بكم الحاج. اخر ربي. الحمد لله يا رب.